ليش لازم ناكل الأطعمة المخمرة أو ال fermented food؟ سألتوا حالكم ليش لازم ناكل الأطعمة المخمرة أو ال fermented food؟ أول شيء الأطعمة المخمرة غنية كتير بالبروبايوتيك، وهي بكتيريا مفيدة تدعم بيئة وصحة الأمعاء، وبتساعد على الهضم وامتصاص العناصر الغذائية، وكمان بتمنع مشاكل الانتفاخ والإمساك والإسهال، وفوق هيك بتعزز امتصاص العناصر الغذائية الثانية مثل الفيتامينات والمعادن، مثل مثلا فيتامين B أو فيتامين K. التخمير بشكل عام أو الأطعمة المخمرة بتعزز من جهاز المناعة وبتقوي. وعلى فكرة تقريبا 70% من الجهاز المناعي موجود بالأمعاء، وبيئة الأمعاء أو الميكروبيوم الصحية المتوازنة بتقلل من الالتهاب بشكل عام. الأبحاث الأخيرة عم تقول إنه الأطعمة المخمرة بتحسن الصحة العقلية وبتقلل الاكتئاب وبتحارب التوتر، وغير إنه طبعا الأطعمة المخمرة لها نكهات طيبة ومعقدة وشهية، ونستخدمها كتير بالأطعمة التقليدية والشعبية، خصوصاً المخللات والكفير واللبن العيران وغيرها كتير كتير، لكن تناولها بشكل معتدل عن جد عن جد مفيد لصحتكم.